ابو دلال وبس يا كبير. حبيب الله على القرش. ابو دلال وبس يا كبير. ارمي يا كبير ارمي. والله يمكن 20 قرش. ابو دلال وبس. القرش ابو دلال، ملوك القرش يا كبير. بكم الكيلو؟ بكم الكيلو خال؟ هي المحابر عند ابو دلال وبس. هاي شبار، سمك عصافير، هي سويسي.